درسنا اليوم هو تحديد آخر خلية فارغة في المجال، ليس مثل درس يوم أمس في العمود. نحن نطلب في المجال، أي أن هذا هو المجال الذي نحن له يجب أن يقف هنا. لنرى السطر البرمجي عبارة عن سيلز، أكتيف شيت، الورقة المفعلة، الأسطر، العدد، الأعمدة عدد 2. فإذا الآن هو يحدد أن الأسطر عددها ورقم 2 العمود عدد 2. الأسطر غير معروفة إنها تؤخذ من النص، بس الأعمدة نحن نعرف أن عدد 2. end up أي أن نهاية هذا المجال، والنزول خطوة إلى الأسفل. نلاحظ البرمجة أنها وقفت. إذا تم حذف آخر خليتين موجودين في المجال نلاحظ أنه يقف هنا. نلاحظ البرمجة لأنها خاصة بهذا المجال. نحن نحدد المجال كله المكتوب أن يقف إلى آخر خلية فارغة. البرمجة بسيطة جدا، يجب أن نسجلها ونستفيد منها في برامجنا. نلتقي غدا إن شاء الله.